المواطن إكس كان مواطن عادي جدا، متجوز مخلف مستقر في شغله. بيخلص الشغل بيقضي وقت ظريف في البيت، يخرج مع أصحابه. لحد ما في يوم تم استدعائه في الجيش إن هو يروح منطقة حرب. لما راح منطقة حرب حياته اختلفت. بدل ما حياته كانت مستقرة بقى بيركز في أي حركة بتحصل حواليه. طول الوقت هو عارف إن في حد مستهدفه وفي واحد عاوز يقتله. بقى مركز لو في أي حركة غريبة. بقى بيسمع صوت رصاص وصوت طيارات وصوت قنابل طول الوقت. بقى بيشوف دم كتير. بقى بيشوف ناس صحابه أو ناس زمايله، اللي بيموت واللي بيتصاب واللي بيتجرح. فبقت حياته عبارة عن دم وصوت طلقات رصاص وصوت قنابل. بعد ما المواطن إكس خلص المهمة بتاعته في منطقة الحرب، رجع بلده. لكن عقله ما كانش لسه مصدق إن هو رجع بلده. بمعنى، هو رجع فعلا فيزيكالي بالجسم، لكن لسه مخه محتفظ بالمشاهد اللي شافها في منطقة الحرب. فلما أهله وأصحابه أول ما رجع عاوزين يحتفلوا بيه وابتدوا يعملوا له حفلة، كان بيحضر الحفلة. عقله مغيب شوية، أوقات بيحس بأجواء الحفلة وأوقات بيفتكر اللي حصل له في منطقة الحرب. لحد ما سمع صوت فاير ووركس، ألعاب نارية. أول ما سمع صوت الألعاب النارية نزل تحت الترابيزة واستخبى. لما حاولوا يطلعوه من تحت الترابيزة لقوه ان هو متشنج وعصبي، وكأنه عاوز يتخانق. وكأن المخ مش قادر يستوعب ان هو عدى مرحلة الحرب. اللي حصل للمواطن اكس في الحرب حاجة اسمها تروما. يعني ايه تروما؟ يعني صدمة نفسية او صدمة عاطفية. الأثر بتاعها لسه مكمل وهيكمل. فالمخ كأنه رافض انه يعدي اللي حصل. المخ مش قادر يطرمخ على اللي حصل. وهي دي مشكلة التروما. اللي حصل للمواطن اكس كل الناس تعرضوا له، سواء في مرحلة وهم صغيرين او في مرحلة وهم كبار. التروما بتيجي منين؟ ممكن تيجي من موقف انا شفته، او كلمة اتقالت لي، او احساس انا حسيت بيه. على سبيل المثال، لو حد وانا صغير جيت ان انا مثلا اقول ان انا متضايق من الموقف الفلاني، ولقيت الشخص اللي قدامي اللي انا بقول له ابتدى يعنفني على رأيي، ويقول لي ان رأيك ده غلط وما تقولش رأيك تاني، او ما تفكرش بالطريقة دي تاني. فانا دي كانت صدمة عاطفية بالنسبة لي. لما هكبر هفكر مليون مرة قبل ما اقول رأيي، لان انا هبقى خايف ان حد يهاجمني او حد يقول لي ان انت اتصرفت غلط او رأيك ده غلط او مش المفروض تفكر بالطريقة الفلانية. او تروما اكزامبل لتروما تانية، ان انا في بيت كان على طول فيه خناق. فشفت مشهد ان مثلا بابا بيضرب ماما، او ان بابا اتضايق وساب البيت ومشي. فانا حسيت في الوقت ده بالهجر، ان بابا اللي المفروض ان هو مسؤول عني وعن الاسرة سابني ومشي. فبقيت خايف من الهجر. فلما بكبر ببقى طول الوقت خايف ان انا اخسر ناس. فببتدي اصاحب ناس حتى لو الناس دي بتأذيني، وهبقى خايف ان انا اخسرهم. فمش هبقى عاوز ازعلهم، هعمل لهم كل اللي عاوزينه. مش هيبقى ليا رأي وسطهم عشان انا خايف ان هم يهجروني. خايف من الهجر. مثال تاني للتروما، ان انا ممكن اكون شفت حادثة صعبة، حادثة في الشارع صعبة، وشفت منظر دم. فلما كبرت بقى اي منظر دم بيصحي جوايا ذكريات الحادثة اللي انا شفتها وانا صغير اللي سببت لي صدمة. اذا التروما المخ بيحتفظ بيها ومش بيعديها ومش بيطرمخ عليها لو انا ما تعاملتش معاها بشكل صحيح. لما بتعرض للتروما، التروما بتغير المخ بتاعي. بتغير جزء في المخ مسؤول عن الريسبونس، مسؤول عن ان انا اتجاوب مع موقف بيمر بيا. لو الموقف اللي انا مريت بيه في شبه بينه وبين الموقف اللي سبب لي تروما، رد فعلي هيبقى مختلف. بمعنى ان المخ بيتغير فيه الجزء اللي مسؤول عن التجاوب مع الموقف. لما انا بتعرض لموقف شبيه للموقف اللي سبب لي تروما، مخي بيتحط في مود اسمه fight or flight. يعني اتخانق وصارع، او اجري او اهرب. فلما بتعرض على سبيل المثال، لو انا وانا صغير اتقال لي انت فاشل عشان انت سقطت في الامتحان، فانت شخص فاشل. لما بكبر
وفي موقف في الشغل بتعرض له بعمل حاجة غلط، بلاقي ان رد فعلي بيتحول الى حاجة اسمها فايت اور فلايت. يا اما بتخانق وبحاول اثبت ان انا ما غلطتش، يا اما بهرب من الموقف. الرد الفعل الاولاني والتاني فيهم مشكلة. رد فعل الاولاني اللي هو الفايت، ان انا اتخانق واحاول ان انا ادافع عن نفسي طول الوقت، ده بيخلي تصرفي شوية زي تصرف الحيوان. بمعنى ان الحيوان رد فعله بيبقى سريع بس ما بيبقاش ذكي، ما بيبقاش فيه حكمة. كذلك الشخص اللي بيبقى ديفensive او بيدافع عن نفسه طول الوقت بيبقى رد فعله سريع لكن ما فيهوش حكمة، بيبقى فيه مشكلة في الكوميونيكيشن. الرد فعل التاني اللي هو الفلايت، ان انا بهرب، ده بيخليني اعمل حاجة اسمها suppression، او كأني بطرمخ على المشاعر او على الكلام اللي انا عاوز اقوله. فبفضل طول الوقت زي الحلة او زي الغلاية مقفول عليها، هيجي لها وقت وتنفجر. اذا التروما، لما بمر بصدمة نفسية او عاطفية، المخ بيحتفظ بالصدمة دي لحد ما اتعامل مع الصدمة. لو ما اتعاملتش بطريقة صحيحة مع الموقف اللي سبب لي تروما، المخ بيحتفظ بالموقف والذكريات والمشاعر والصور اللي انا مريت بيها وبيحطها في غرفة مغلقة. الغرفة المغلقة دي بعد فترة لما بكبر وبمشي في حياتي وبتجوز وبشتغل، بيكون الغرفة دي هي اللي بتتحكم في قراراتي وفي انفعالاتي في أي موقف شبيه للموقف اللي سبب لي تروما. إذن المخ مش بيعدي أو مش بيتجاهل اللي حصل لك وسبب لك تروما، حتى لو انت مريت بيه أو مش عاوز تتعامل معاه. في غرف مغلقة المخ بيحتفظ جوه الغرف المغلقة دي بالحاجات اللي سببت لك تروما. لو ما تعاملتش مع الغرف المغلقة دي، هتلاقي ان الغرف المغلقة دي الحاجات اللي جواها هي اللي بتتحكم في حياتك، وهي اللي بتشكل الواقع اللي انت عايشه دلوقتي. لو انت وانت صغير حد لامك او حد حسسك بتأنيب ضمير على حاجة وانت حسيت فيها بالظلم، اللي هو يا جماعة انا ما غلطتش، لكن الشخص وانت صغير حسسك ان انت غلطت وحسسك بالذنب. لما بتكبر بيبتدي حياتك يبقى فيها باترن. الباترن ده او النمط حاجة بتتكرر طول الوقت، دايما بتحسسك ان انت غلط، سواء في علاقة عاطفية او مع اصحابك او في شغلك. لما بتحصل اي حاجة غلط حواليك دايما بتلوم نفسك وبتحس ان انا عملت حاجة غلط، بالرغم ان ممكن يكون انت مالكش دعوة بالموضوع. لكن لان في اوضة مقفولة، اي مشكلة بتتكرر معاك وانت كبير ليها روتس، ليها جذور. الجذور دي ممكن تكون اصلها حاجة حصلت لك وانت صغير. الحاجة دي او اخر الجذر هي الاوضة اللي مقفولة، اللي انت ما فتحتهاش لحد دلوقتي، خايف تفتحها او مش قادر تفتحها. اذا اي مشكلة بتتكرر معايا دلوقتي، اي باترن بيتكرر معايا، زي ان انا على طول بفكر ان انا هتساب لوحدي، او ان انا عمري ما هكون اصحاب، او ان انا فاشل، او ان انا شخص هفضل طول عمري جنب الحيط. لو الموضوع ده بيتكرر بنمط مستمر طول حياتي، اذا لازم اعرف ان المشكلة دي ليها روت. الروت دي اخره هي التروما اللي حصلت لي وانا صغير. اذا لو انا ما تعاملتش مع التروما اللي حصلت لي وانا صغير، هفضل اكمل الباترن بتاعت الافكار او القناعات اللي كونتها عن نفسي بسبب التروما. في الفيديو ده انا مهتم انك تراقب ايه الحاجات اللي عمالة تتكرر في حياتك ومسببة لك مشكلة. ايه الفكرة اللي عمالة تتكرر؟ على سبيل المثال، كل ما تخش علاقة عاطفية انت من جواك حاسس ان الشخص اللي قدامك ده هيسيبك في اي وقت. لو انت كل ما تخش في علاقة بتفكر بالطريقة دي، لازم تفهم ان الفكرة دي ليها روتس، والروتس ده اصله في الاوضه اللي مقفوله مكتوب عليها تروما، ان انا اتسبت لوحدي وانا صغير مثلا. فانا مهما كبرت ومهما دخلت في علاقات هفضل افكر بنفس الطريقه، انه الشخص اللي قدامي هيسيبني في وقت من الاوقات. فده ممكن يعملك trust issues، ان انت ما تبقاش واثق في اي شخص قدامك، فممكن يدمر علاقتك بالبارتنر بتاعك او باصحابك او باي حد بتتعامل معاه.
ففي الفيديو ده انا مهتم اقولك ان اي مشكلة بتتكرر حط ايدك عليها وافهم ان المشكلة دي ليها اصل حصل لك. لو انت ما تعاملتش مع الموقف الاساسي مش هتقدر تتخطى التروما او الاثار بتاعة التروما، وفي نفس الوقت مش هتقدر ان انت تقنع عقلك انه يفتح الاوض المغلقة دي ويرمي الحاجات اللي فيها بره ويدخل حاجات جديدة بدلها. في الفيديو اللي جاي هتكلم ازاي تتعامل مع الاوض المغلقة او الاوض المظلمة اللي فيها التروما او الصدمات اللي اتكونت وانت صغير. لكن في الفيديو ده انا مهتم انك تحاول تدور على الحاجات اللي بتتكرر في حياتك ومسببه لك مشكلة، ورد فعلك تجاه الحاجات دي بيكون ثابت مش بيتغير. ان شاء الله اشوفكم في الفيديو الجاي ونتكلم هنتعامل ازاي مع الابواب المغلقة او الابواب المظلمة بتاعة التروما. شكرا.